بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم في كليفر مامي. النهارده انا هنضف ادراج. إيه الوحده دي وحده الوميتال، فانا الحقيقه انا نضفت من جوه. سبقتكم معلش، بس هوريكم مثال درج من الادراج بتاعتها، وهنكمل بقى مع انا هشتغل بقى معاكم ادراج الخشب. هدي مثال لدرج الومنيوم ودرج من الخشب، الوميتال اسفه، ودرج خشب. ازاي بننضف ده وازاي بننضف ده، ويعني هركز على الادراج المهمه اللي لازم ناخد بالنا من نظافتها كويس قوي. فهنبدا على طول. صباح الخير عليكم. ده الدرج الالوميتال الاول. ده الدرج الاول، انا حاطه فيه حاجات اللي هي خاصه بالتنظيف شويه، يعني المناديل الورقيه والحاجات دي كلها هطلعها وهوريكم. وكنت عملت فكره تنظيميه شويه، خدت الباسكت ده حطيت فيه الحاجات الصغيره، الكبريت وده الاستك اللي هو بتاع الفلوس ده. آه، بشتريه بالجمله من المحلات اللي هي بتبيع الورق الفوم والالومنيوم اللي هو اللي بيدخل الفرن. عارفين الحاجات دي؟ بيبقى موجود عندهم بسعر الجملة. والنوتة اللي بكتب فيها الطلبات بتاعتي و الليبل اللي انا كنت لزقتها والحاجات دي كلها. هطلع الحاجات دي ونرجع. فضيت خلاص الدرج. المفروض اني باخد المفرش ده، وانا هغسل معاكم دلوقتي مفارش الادراج الخشب، بس عشان انا نضفته وخلصت. انا ما غسلتوش كمان لاني لسه جايباه جديد ولسه فرشه، لان القطعه دي لسه جديده، فما فيش اي حاجه. بس انا هوريكم انا عملت ايه. شلت المفرش، لو هو مش نظيف بنغسله خلاص. وبجيب الجنرال والخل، والله لا تتخيلوا بينضف ازاي. انتي لو عايزه مزيد من التنظيف للبوتاجاز لان في ناس قالت لي انها مش لاقيه الديتول منظف المطابخ، ممكن تحطي الجنرال والخل او بريل وخل. بس هو الجنرال جميل بينظف وبيدي ريحه حلوه قوي. ومعاهم شويه من الديتول العادي، الديتول العادي خالص. خلاص كده انا نظفت الدرج خلاص. وانا كنت منضفاه من بره، بربخ برضو بالجنرال والخل ولمع كده. شايفين لمعته؟ بيخليه زي الفل. وكمان بنضف من الاجناب هنا، منساش اطلع الدرج للاخر وانضف الاجناب دي. كل ده خلاص. الحتت اللي زي دي كده. خلاص كده نضفت الدرج. خلاص هفرش بقى المفرش. مفروض ان هو لو اتغسل جف تماما قبل ما افرشه. خلاص انا فرشت المفرش، هبدأ ارص الحاجات الموجودة عندي. حطيت هنا الورق الفويل، ودي اسياخ الشوي برضو حطاها هنا. الدرج ده مجمعه فيه الحاجات اللي زي دي يعني. وده ورق مطبخ باقي، وده ورق مناديل انا بحتاجها ساعات في المطبخ في لف خضار او حاجات زي كده. وبعدين ده رول السندوتشات. وده الجلافز بتاعتي، عايزه استغل الاماكن كلها، فهحط الجلافز هنا كده، وهحط رول السندوتشات هنا عشان اسيب مكان للمناديل اللي هتيجي. وبعدين انا خدت الوحده دي زي ما قلت لكم، لميت فيها كل الحاجات الصغيره، والصابونه اللي هي دي بسيبها لحد ما تنشف، اللي انا كنت استعملتها في غسيل الحاجات في البوتاجاز. بسيبها تنشف وبعدين بشيلها تاني هنا. ولفيت ال فرش الاسنان باستك كده عشان تبقى ملمومه مع بعضها، وحطيتها هنا كده. حاجات صغيره كلها لميتها هنا عشان يبقى سهل عليا، لان ما تبقاش كانت على فكره مليالي الدنيا هنا وما كنتش بعرف الاقي حاجات كتير. وخلي مكان هنا للباقي الليف كمان عشان لما اجيبه يبقى في مكان. هنا هحط اللي هي فوطة التنظيف دي، نحطها هنا جنب الليف عشان تبقى زيها. ودي الجلافز اللي انا بستخدمها في التنظيف. الشياطه دي احطها في اي مكان. هنا هي جديده لسه ما استعملتهاش. دي الفرشه اللي بنضف بيها الانتريهات والكراسي السفره والصالون.
لانها ناعمة بنضف بيها التنظيف الاسبوعي ليها، لكن الشهري بنضف بالمكنسة، بقطعة المكنسة. كده الدرج ده خلاص خلصناه ونضفناه بره وجوه. الدرج ده انا كنت برضو نضفته، اوريكم انا حاطه فيه. الدرج ده مهم جدا. الدرج ده لانه حاجات بنستعملها وبنغسلها على الحوض، فلازم اتاكد انها جافه تماما قبل ما ارجعها واحطها هنا. هقول لكم عملت ايه. الحاجات دي كلها طلعتها، الحاجات اللي مش بستعملها كتير طلعتها غسلتها. الوحده دي صفايه مواعين اللي هي دي. بص انا استغليت المكان ازاي. دي هنا ازايز الولاده انا حطاها، دي صفايه مواعين. رصيت فيها هنا صواني التقديم دي، وحطيت كوبايات الولاد والحاجات الصغيره دي، والمعالق اللي هي خاصه بسلاطين الشوربه اللي بستخدمها في رمضان. وهنا حطيت الشليمونات، هنا لميتها برضو باستك اهو. ودي النشابه عشان ملهاش مكان فحطيتها هنا، يعني جت في المكان ده. وبولات للولاد. الحاجات دي كلها على فكره يا جماعه صحيه، بلاستيك صح، بيستخدموه الولاد للحاجات، البسكوتات، السناك، يعني المسليات. كل الحاجات دي بتخلي المكان يبقى نظيف، مفيش اكل من غير طبق تحتيه عشان النمل. الحاجات دي برضو بتقي البيت من النمل والحشرات. ده الدرج التاني. هوريكم برضو الفكرة اللي في الدرج التالت. انا عملت ايه؟ بصوا الفكرة دي، شوفوا كده. ده بوكس من نفس لون الادراج، حطيت فيه الفوط الصغيرة. هوريكم اللي هي زي الفوط اللي بنضف بيها، اللي هي المايكرو فايبر. دي فوط التنظيف، دي فوط التلاجة اللي كنت جايباها، 3 فوط بتوع التلاجة حطيتهم مع بعض. ودي الفوط دي فوط بجفف بيها الحوض وحاجات زي كده، يعني لو غسل حاجات زي دي مثلا. ودي المسكات والجوانتيات كلها بتاعه المطبخ. لميت في البوكس ده كل حاجه، وحطيت تحت باقي الفوط، المرايل والفوط بتاعه ايدي والتجفيف الاواني. لفيت بشكلين كده، الرول وقفته والرول هنا نيمتها كده. ودي فوط بحطها تحت صفايه الاطباق او بصفي عليها اي مواعين مغسوله. قلت لكم دي المرايل. دي الفوط بتاعه البليتش، دي بقيه الفوط اللي بحطها تحت الصفايه. ودي الاجنده بتاعه المأكولات بتاعتي. وحطيت البوكس ده عليها، اي حاجه هعوزها حتى ولو تحت هشيل البوكس كله واجيب اللي انا عاوزاه من تحت. وفي نفس الوقت استغليت المكان لان الدرج عندي ارتفاعه عالي، فحبيت استغل يعني بحيث ان انا الاقي كل اللي انا عايزاه في نفس الوقت. كده هشيل البوكس اجيب كل اللي انا عايزاه، ولونه نفس لون الدرج. البوكسات دي موجوده في كل مكان دلوقتي. انتي كل ما تلاقي الحاجات دي اشتري كذا واحد يليق عندك على مطبخ، على دولاب، وخليهم عندك. هتجيلك افكار تنظمي بيها في وقت معين، تبقي جاهزه وتعملي اللي انت عاوزاه. ده كان الدرج الثالث الخاص بالفوط. لمم لي يا جماعه كل فوط المطبخ والمرايل والحاجات دي كلها. تعالوا بقى نشوف الادراج الخشبيه. ما تنسوش ان احنا بنلمع كمان الادراج دي من بره، زي ما لمعت الدرج الاولاني معاكم من بره، ومن الاجناب هنا كمان برش بالرشاش وبلمع. لو هي الاجناب دي مش باينه خلاص بنلمع الادراج اللي قدامنا وبس. خلاص. دي الادراج الخشبيه بتاعتي زي ما انتوا كنت وريتكم قبل كده. كل درج انا حاطه فيه حاجات زي بعضها. انا هطلع الحاجات اللي موجوده في الادراج عشان اغسل المفارش، واوريكم مثال لدرج اللي هو اهم درج، اللي هو الدرج ده. ليه؟ لان الدرج ده فيه ادوات بنغسلها وبنستعملها، فلازم نجففها كويس قوي ونتاكد من نظافتها كويس قوي، وان ما فيهاش اي بقايا، لا اكل ولا ميه مكان الغسيل ولا اي حاجه. فبسرعه كده انا هطلع الحاجات دي وارجع لكم. خرجت انا كل حاجه موجوده في الثلاث ادراج. هاخد بقى المفارش دلوقتي هغسلها، هوريكم بغسلها ازاي تاني عشان في ناس سالتني. هي موجوده في ظرفه المخزونات، بس انا هوريكم بعمل ايه في غسلها. والقطعه دي اللي هي المنظمه اللي كانت موجوده هنا جميله قوي يا جماعه، هاتوها وحطوها. انا احتمال اشتري كمان واحدتين او 3 واخليهم احطهم في اي درج انظم بيهم. وعلى فكره حلوه قوي في تنظيم الميك اب في درج التسريحه. وهبقى اوريكم فيديو ان شاء الله عن تنظيم الحاجات دي.
هغسل بقى دي واجففها، هسيبها تصفي زي المفارش، ما هسيبها تنشف، وهنجففها كويس جدا بفوطه نظيفه من فوط تجفيف الاواني، اتاكد انها جفت تماما. وهشوف الحاجات دي ايه اللي منها محتاج يتغسل، هغسله لو مركون بقاله فتره. بغسل المفارش ازاي؟ ده طبق من اطباق الحمام، حاطه فيه شويه ميه مش كتير على قد كميه المفارش اللي هتغسليها، وهحط حوالي نص كوبايه خل، وده البرسيل، برسيل جل. هو انا ما عنديش العادي، بس ممكن تستعملي البرسيل العادي. وهحط منه تقريبا ربع يعني ربع المعيار، يعني مش كتير، هو بيرغي كويس قوي، علشان كمان ما تعمليش رغوه كتير قوي. وادوبها كده اهو، بصوا رغت ازاي، مع الخل كمان بترغي كويس قوي. وهاخد المفارش واحطها كده في الميه، لو فيها اي بقعه جامده سيبيها شويه في الميه بالخل بالبرسيل. وبعدين اذا هي جامده ومش راضيه تطلع، بالليفه العاديه جدا وادعكي بيها المفارش، هتبقى زي الفل، وتتنشر في مكان فيه هواء كويس، عشان لو ما فيش شمس تبقى المكان فيه هواء كويس قوي. واتاكد انها جفت تماما قبل ما احطها في الدرج بالفوطه برضو، ومشيها عليه اتاكد ان هي جفت، ما احطهاش مبلوله في الدرج ابدا. وهغسلهم بقى انا وانشرهم ونرجع نكمل. هننضف بقى الادراج على بال ما مفارش اللي احنا غسلناها تجف تماما. هنضف معاكم مثال درج واحد وهكمل الباقي عشان ما اطولش عليكم. برضو انا بنضف بالجنرال والخل. محتاجه نظافه قويه، يبقى الديتول منظف المطبخ مش موجود ومش قادره تلاقيه في اي ماركت، يبقى الخل والجنرال او بريل والجنرال. بس بقولك الخل الجنرال جميل، ريحته حلوه قوي وبينضف اسرع. وحطي عليه شويه ديتول، اوكي، بنسب متساويه، يعني لو كوبايه خل عليها، او ان ممكن نص كوبايه الديتول، يعني كوبايه خل ونص كوبايه جنرال، او يمكن ربع كمان كفايه قوي، وبرده ربع ديتول، هيدي مفعول تحفه في بخاخ زي ده، هيبقى جميل جدا. عايزه اقول لكم بس على حاجه، وانا بنضف انا برش كده عادي على الخشب، ما بيعملش اي حاجه. انا على فكره الصبح بدري ونسيت اجيب، انا بحط في الادراج والحاجات دي عجينه صراصير، يعني انا دي تجربه لسه عايزه اجربها، يعني كنت برش قبل كده بس عايزه اجرب في الحاجات اللي زي دي وفي ضرفه الحلل والحاجات دي. فانا نسيت كالعاده يعني، واحنا الصبح بدري الحقيقه، ولسه يعني الصيدليه قالت لي انه الدليفري بتاعها مش هيجي غير الساعه 10، فلو جه واحنا شغالين يبقى خير وبركه. اوكي، طيب الدرج اهو انا هقفله عشان اعرف انضف. اذا كان الموضوع صعب هنا في حاجات زي دي بفرشه اسنان، وهوريكم زي ما عملنا يا جماعه في الظرف الخشب، بنبخ كده من الديتول او الخل والجنرال، وباجي في فرشه الاسنان وامشي على الاماكن اللي زي دي، هي دي اللي بتقدر توصل للحاجات هنا، بتطلعها بتخليها زي الفل. لو الموضوع زايد شويه دهون مثلا سيبيها شويه وارجعي تاني اعملي بالفرشه، هيطلع بقى كل اللي كان موجود. وبالفوطه انضف اثار الجنرال كلها والخل، او الحاجه اللي انتي بتستخدميها، يعني ديتول مثلا، اوكي. وبعدين هعمل بالبليدج.
انا جففت خلاص الخل والجنرال. هبدأ بقى لانه درج خشبي ألمعه بالبليدج، رشات كده خفيفة، وبالفوطة بتاعت البليدج. انا بعمل لكل حاجة الفوطة بتاعتها، لان البليدج فيه مواد شمعية ما ينفعش اعمل بيها بالفوطة اللي بعمل بيها جنرال وخل. اوكي، ممكن كمان بخيتين هنا كده ألمع الدرج كمان من جوه. خلاص كده المقبض من هنا لمعته كله خلاص اهو، الدرج بقى زي الفل. هكمل بقى انا باقي الادراج، ويا رب بتاع دليفري يجيب لي العجينه. اذا ما جاش وانا بعمل الفيديو هحط انا العجينه او هسيب درج اعمله معاكم. اوكي، بصوا يا جماعه، شايفين اللمعه بتاعه الادراج بقت زي الفل. عملت كمان بعد الجنرال والخل عملت بالبليدج، بقت زي الفل ولمعه ونظيفه، ومن هنا زي الفل. عايزه اوريكم وبينضف قد ايه. ادي الفوطه، بصوا الفوطه بقت عامله ازاي. ادي الفوطه اللي انا بنضف بيها عشان اوريكم بس هو بيشيل دهون وبينضف قد ايه. طيب هكمل بقى وهغسل الحاجات اللي قلت لكم عليها كمان، شوف ايه اللي محتاج يتغسل على بال المفارش ما تجف. المفارش جفت خلاص، والقطعه دي انا غسلتها كويس قوي بالخل والبريل وجففتها كويس قوي. هكمل تجفيف كمان بالفوطه اتاكد انها جفت تماما، وهفرش المفارش ونرجع. فرشت خلاص المفارش بقت زي الفل زي ما انتم شايفين. وهحط بقى القطعه اللي قلت لكم عليها هنا، وهبدا بقى ارص الحاجات. انا غسلتها خلاص، مش كلها، انا غسلت الحاجات اللي هي قليله الاستخدام، لكن في حاجات بستخدمها فبتتغسل باستمرار. ف هجففها كويس قوي، اتاكد من الحاجات اللي ما جفتش كويس هجففها انا بقى بفوطه نظيفه كده من فوط التجفيف الاواني، وبتاكد من جفاف الحاجات دي كويس قوي. لحد دلوقتي عايزه اقول لكم ما جاليش بتاع الدليفري. ففي فيديو تاني انا هبقى بعمل حاجه وهوريكم انا ازاي بحط العجينه في الادراج، وليه انا بحط عجينه في الادراج وفي باقي الحاجات اللي جايه، لانها مش محتاجه حمايه قويه، ما فيهاش اي اطعمه، فبحتاج بس اعمل وقايه مش اكتر. لكن البايجون في الاماكن اللي فيها المخزونات بيحمي كويس قوي من النمل بالذات يا جماعه. النمل انتوا عارفين، مش هقول لكم يعني. هرص الحاجات وارجع لكم. هرص معاكم بس اوريكم انا برص ازاي، علشان ايه ابقى اوريكم كل حاجه. الجنب ده انا بحط فيه حاجه السكاكين المسن، وشويه سكاكين هنا كمان بحط بس قليل الاستخدام شويه هنا. بحط كده، احط بقى ايه هبتدي هنا كده. السكاكين كلها انا حطيتها، وبحط هنا معاهم قطعه البيتزا، بحطها معاهم هنا كده. احط هنا بقى قطع الفتاحه. في الجنب هنا بحط دي مبشره كده بتاعت طماطم، ليها القطعه دي، فبحطها هنا جنبها. احط بقى هنا عصاره الليمون الصفايه الستانلس، وبحط هنا بحط الحاجات دي اللي هي المقاور بتاعه المحشي، بحطها كده. ده عكس ده عشان تبقى واخده معايا مكان يعني. ايه تاني بحط؟ دي هراسه البطاطس، بحطها هنا كده. وبحط اللي هو بتاع ماسك الجاتو والحاجات دي والمقص كمان. دي هنا بقى
هسلك الحاجات دي وارجع لكم. بحط انا هنا الحاجات الخاصه بمضرب البيض عشان تبقى سهله قدام عيني. احطها كده. ده ايه؟ هقول لكم ده ايه. ده اريال. عارفين الاريال بتاع الحاجات الاجهزه الكهربائيه دي؟ ده جميل قوي في لف الجلاش اللي هي بتبقى متكشكشه وشكلها دايره دي. هبقى اعمل لكم فيديو عنها ان شاء الله. لازم يكون حاجه ستانلس كده. ده السطور. هنحطه هنا عشان يبقى قريب مننا. دي فتاحه كده، هي ما بتستعملش كمان يمكن. بس الحاجات الصغيره دي انا بحطها بقى هنا كده. ومخرطة الملوخية، ثانية واحدة يا جماعة. مخرطة الملوخية هنحطها، ملهاش مكان غير اني احطها كده، وبتبقى جوه وبعيد ما تأذيش ايدي وانا بجيب اي حاجة، او لو بنتي او اي حد في البيت بيجيب اي حاجة. ادي درج الادوات الخاصة بالمطبخ دي. خلص خلاص. هنشوف باقي الحاجات. ده درج الاكياس. رصيت الاكياس التانية غيرت، دخلتها هي اللي جوه وخليت دول قدامي هنا. هرص معاكم بقى الدرج التالت. وهقول لكم على حاجه. في ناس كانت قالت لي على الاكياس دي ان احنا لسه هنقعد نعمل الحاجات دي، ده يا صبرك ومش عارف ايه وحاجات كده يعني. فهقول لكم حاجه. يعني مش لازم تعملوه كله مره واحده. اعملوا حبه حبه، يعني تجيبوه كده تقعدوا تعملوا كام كل يوم مثلا 10، هتلاقوهم خلصوا على طول معاكم، مش هياخدوا منكم وقت. وبعد كده كل ما تشتري ويبقى انتي راجعه معاكي اكياس على طول، تعمليها زي ما وريتك على طول، هتلاقي الموضوع سهل جدا وبسيط. انا بس عشان مش بحب الركاب عشان كنت عايزه اغير، فبغير معاكم. مش عارفه لسه انا بحط ازاي، بس انا عايزه اغير. حطي دول كده الحاجات اللي بعيده عن ايدي. هو الدرج ده خاص عندي بحاجات كيك. نحط كده، نجرب بقى نحط دول كده. اوكي. ده ورق كب كيك وده ورق كب كيك. خلي المصفى دي هنا. ودي اللي هو الكيس الحلواني، ودي برضو بتزين الكيك، بتزين التورت اسفة. ودي برضو بتزين التورت. هحطها هنا كده وابقى كده خلاص رصيت الدرج ده. كمان احتمال اجيب له باسكت الملم فيه الحاجات الصغيرة دي. لو عملت الموضوع ده هوريكم. كده انا خلصت الادراج كلها، بقت زي الفل من بره ومن جوه. حاجه بس اخيره هقولها لكم. المطبخ الخشب تعاملوا معاه كانه قطعه موبيليا عندكم. يعني انا بعد ما عملت بالجنرال والخل لمعته بالبليج عشان يفضل لامع وجميل. والطبقه الشمعيه اللي بيعملها البليج بتقلل شويه من انه الدهون تلزق جامد على الخشب. في بس حاجه بسيطه هوريها لكم ونقفل الفيديو. فاكرين ضرفة التوابل بتاعتي؟ عملت فيها نفس الفكرة اهي في البرطمانات كلها. كل اللي ورا ده انا عملت له نفس الفكرة. وفي هنا كمان برطمانات عملت فيها الفكرة دي اهو. مديه شكل جميل للضرفة، تحس ان كلها زي بعضها، مفيش اي لون مختلف عن التاني، كلها نفس اللون وعليها الليبل مكتوب عليها ايه اللي موجود فيها. دي طرق كده تنظيمية وجمالية تعمليها في ضرفتك تخليها زي الفل. جربوا واعملوا وقولوا لي عملتوا ايه، واشوفكم فيديو جديد لكليفر مامي. السلام عليكم ورحمة الله.